تصبح عندنا روينه. شوفوا الخوت، ايوا كتغسل الجناب ديال الجليج. انا تبارك الله بنتي والله الا كيعجبني شقاها في الكوزينه، هي كترتب الكوزينة شوية. نبدلو شوية كل مرة. واش الا قال كنقطع عليها شوية البصله بحال هكا، هي وشوية الكفتة، كفته غير ديال لادان ماشي ديال البقر، ديال ال bébé. من كتشويها على شويتيها في الفاخر ما كطيبش مزيان، ولا درتيها هكا في شوية ديال الزيت هي راه كتطلق. ايوا اليوم السبت وما تقولوا لي حد. ايوا على الويلات. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ كيف صبحتم؟ مزيان الحمد لله. ايوا vlog جديد مع اختكم سكينة عامة طاركو. ايوا حنا هو ديالنا الخوت المتواضع كنفطر. ايوا اليوم السبت وما تقولوا لي حد. ايوا على الويلات، عارفه اختكم سكينة. لا لا يوريكم، لا لا يوريكم، لا لا يوريكم. كوزينة تشطح، صابونه تشطح، البيوت تشطح. ايوا قلت كاع ليا راسي حتى نفطر على خاطري، نفطر نعرف كويس ديال اتاي فين مشى، وديك الساعة نوض نشقاو. عارفين المراة ملي كتكون خدامه السبت والحد هو العدة ديال الشقا. الايامات اخرى واخا الدريه كتشقى ليا ماشي داك الشقا اللي كيبرد القلب، الركاني والجناب. ايوا هذا ما كان الخوت، نفطروا بعدا ومولاها سيدي ربي دقا دقا علينا ولا 11. هاي حكم الماء، هيدا ما يمشيش ديال بعض ديال الماء، اقل من كبير. امشي الماء لا ضربك الله ما خليها لك، ما تخرج عندك نتايا. تمشي الماء ضربك ندير صح اليدين. ايوا خوت الفطار ونقعد ها روينه وصافي وروينه. ها تما الخوت الصابون، ها تما شوفوا شحال ديال الصابون. خرج الله يعين والديك، خرج خرج خرج. انا الماء كي عاد غندير الماء حاشاكم الطواليط عزكم الله. ايوا الصابون، الدنيا كتصبح تشطح عندي. ها تما الكوزينة كتشطح، الماعن ديال الشبكة خصهم يترتبوا، الماعن الاخرين يتغسلوا يترتبوا. ايوا دابا كان الخوت. ايوا ياسمين غادي تحيد ليا الماعن، ترتب ليا الكوزينة، تغسل ليا الماعن مزيان. ايوا الصوالين ديال المتواضع انا راه هازه هادو اللي هنايا مع كيحبس ليا مع الصالونات عندنا تبارك الله كبار، هازه باش الدري فين يلعب. الصالون خاصني لي واحد التخميله، قلت العطلة ان شاء الله ونخمله. وهانتوما معنا الخوت تبعونا الله يتبعكم الخير. ايوا هانتوما خوتي الروينه، بنتي راه كتشقى ليا، ياسمين راه شقاها تبارك الله ناضي، حيدت ليا العواشق من العلاقة، خوات الشبكة غسلتها. ايوا تستف ليا يمي على تغسلها، نديري درتي جافيل. ايوا كل حاجة ترجع لبلاصتها. شو حنا الخوت نهار السبت كتصبح عندنا روينه. شوفوا الخوت، ايوا كتغسل الجناب ديال الجليج. انا تبارك الله بنتي والله الا كيعجبني شقاها في الكوزينة، هي كترتب الكوزينة احسن مني انا صراحة. كاع كتغسل الجناب والقناص لهيه. ايوا كتغسل العواشق وداكشي اللي معلقه في العلاقة، الشبكة غسلتها مسحاتها، دابا تغسل الماعن وتردهم. ايوا هانتوما الخوت رويتنا خويا، خوتي وخوتي وخويا واللي شافنا كي خويا كي اختي كي بحال بحال، خصوصا الامهات اللي غيكونوا متبعينا اكثر. هادشي ديال الامهات وديال المبتدئات. ايوا الله يعاونكم الخوت والله يسهل عليكم وتبعونا الله يتبعكم الخير. ايوا الخوت سالينا الروينه ديالنا، كويزينه جمعتها ياسمين. هانتوما الخوت. ايوا طيبت الخبز على عجنتو قرصتو وطيبت على برا. ايوا درت شوية سلاطه بس زعلوك. هو الطويجين هو الخوت بالشيفران والبطاطا. ايوا وجمعت حوايجي ديال الحمام، غنتغدى ونمشي للحمام الخوت. ايوا هذا هو الفيديو ديالنا ديال نهار السبت. شاركتو معاكم. كي تيدوز عند اختكم سكينة، كيدوز عامر اختي، عامر عامر بالخروج والمساريه وبالدوران وبالفويجه مع الماعن ومع الصابون ومع العجينه. ايوا الحمد لله الخوت. وياسمين رجعات ليا الكوزينه، حكاتها ليا مزيان، مسحت ليا البوطه، مسحت ليا البلاكارات بجافيل، قادت ليا الماعن، ستفتهم ليا. ايوا دارت ليا العطريه في الحكاك. ايوا هذا ما كان الخوت، هذا هو الفيديو ديالي ديال نهار السبت. صافي غير نتغداو ونمشي للحمام. ايوا خوتي، خوتكم سكينة جات من الحمام، ضربت واحد التحمحيمه، انا ما نعاودش لكم واحد التحمحيمه، يا سلام. ايوا الحمد لله مشيت انا والوالده. ايوا جيت من الحمام، طيبت واحد الكاطو، طيبت الخوت كيكه. ها انتم الخوت، نديرو كاسكروط. ايوا ديك الساعة نطيب عشيوتي الخوت. ايوا هذا ما كان. والله الا الحمام يا ربي، دايرة نضاضر بنتي كاع ما جاوني الحقيقة بالدقيقه، نحيدوهم الاحسن. ايوا الخوت، والله الا مشيت الحمام، عملت واحد التحمحيمه على مزوينة تبارك الله. مشيت انا والوالده. ايوا خليت ولادي، عومتهم غير في الدار، خليتهم، مشيت الحمام وعقلت على الحمام، عقلت عليه مزيان. والله يا الخوت ندي ولادي كيمحنوني، فركتهم في الصباح هما في الدار وخليتهم، خليت محمد غالي معاهم ومشيت انا والوالدة عندنا. ايوا وجينا ودابا طيبت واحد الكاطو ها هويا، وانا رانا معمره اتاي. ايوا نديرو كاسكروط عاد نشوفو واش نديرو العشيوه. وهذا ما كان الخوت، تبعونا الله يتبعكم الخير. ايوا الخوت، العشيوه ديالتنا، ايوا تشهينا شوية الشي غالي الخوت، راه الشي تبارك الله. لا بغيتي الكبده وبغيتي الطيحانه راه خاصك واحد 300 درهم هي القليلة وتجيبي غير شويه. ايوا قلت الراجل سير جيب لنا، تشهيناه. ايوا قلت له سير جيب لي، جاب لي la dinde ديال bébé، شوية الصوصيص، شوية الكفتة، شحيمه شحيمه، ندير la dinde مع شحيمه. ايوا شوية اختي برعوا راسنا شويه، نبدلو شوية كل مرة. وين la dinde كنقطع عليها شوية البصله بحال هكا، هي وشوية الكفته، كفته غير ديال la dinde ماشي ديال البقر، ديال ال bébé. ماما. وشوية الصوص تا هو ديال ال bébé. ماما. اللحم الخوت راه غلا في هاد الوقت. ماما ماما. اه. ماما. فين مشيتي؟ سعد بابا فين؟ بابا. وها انتم الخوت، قطع شوية الفريت. ماما. شوية الفاخر يشعل. ايوا الكاطو اللي صايبت ياسمين، ها انتم الخوت، زوقتها بالشكلاط، دارت ليها من وسط الشكلاط. هذه راه صايبتها بنتي ياسمين تبارك الله عليها. ايوا تندير شوية الربيع. ايوا ندير شوية شلايضه الخوت ايوا عشيوتنا، ندير شوية الكمون، شوية الملحة، شوية ابزار. ايوا صافي وكنخلط هادشي بحال هكا، نخلي هداك شوية الملحة والبزار والكمون والربيع والبصله، ونديرو الكفتة حتى هي بحال هكا ديال la dinde. ايوا الخوت راه غلا الشي ديال اللحم، لا بغيتي شوية الفواد وهذا راه غلا 300 درهم يعطيك فيها والو. ايوا نحيدو الشهوة ديالنا شوية وصافي من الشي. واحد لا برع راسو مرة مرة ماشي مشكل، تهلا في راسو. ايوا الخوت قطعنا كيكة ياسمين، ها نتوما الخوت كي جات، ضرعهم الزياته، مدنا الفايخه شي شعله قاعدة المراضعة. هذا ما كان الخوت، سمحوا لينا ما شهيناكم في الشي، محمد سمح لينا، شهينا شوية وقلنا نجيبوها la dinde وشوية الصوصيط وكفته ديال la dinde ونشويو وليداتي. ايوا. ايوا مرة مرة لا شوينا ماشي مشكل، مرة مرة الانسان لا فرح براسو، مرة على شحال. وهذا ما كان الخوت، تبعونا الله يتبعكم الخير ويخليكم صحتكم ويخليكم وليداتكم، وهانتوما معانا. كندير هاد الطريقة ديال الفلفله ومطيشه والبصله، وكندير عليهم شوية البزار وشوية الكمون وشوية الملح، وكنقليهم في الزيت، كيجيو زوينين. كديرها شوية الزيت، ما تقويش، شوية وتخليهم، كيجيو بنان وزوينين. جربوها الخوت وردوا عليا، والله الا كيجيو بنان. ها تاخدي ديك الفلفله ومطيشه والبصله، كديريها في الزيت، كديري غير شوية الملحة وشوية البزار وشوية الكمون، كطابق ديرها مع الطبق مع الشي، كتجي زوينة. احسن من كتشويها على شويتيها في الفاخر ما كطيبش مزيان، ولا درتيها كاف شوية ديال الزيت هي راه كتطلق الماء من عندها، كتبقى تشرب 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 حتى المقله كتنشف وكتجي بنينه وزوينه. انا دابا ناقصه على البوطه وراه كطيب وكتجي زوينه. ايوا بصحتكم الخوت نتوما، وكل خير في محالة. والله يخليكم صحيحتكم، تبعونا الله يتبعكم الخير.